واحد شو؟ واحدة سوبيرة تحط فيها المقارون. شنو؟ سوبيرة ولا شو يسموها؟ soupière. ندري. هي soupière هذيك هي. فهمت. هذيك تكسرت. هي. هي برك. قلت لها روح. هي شنو؟ روح. على واحدة بالنار تكسرت. ايه، تروح لدار بايها خير. لا. تحتاني. يا راجل. ايه يا سي علاء. يا راجل، مالك كانت كسرت كوكوت. انا ما نستعملهاش وما ناخذ. باهي، كان دبوس الغاز ما نعرفش ايش صار لها، كانت تكسر glace. سيدي. لا لا. والله يا سي علاء تمن ولا منو بالله، لا هي من الطيابه ولا هي من الفراحه ولا هي حتى ريت حتى كي تجي طيب ماكله يا تعملها مالحة ولا تعملها معبيه بالزيت، والله ربي وعيطها وقولها الكلام هذا. تقلتها مش بنينه. مش بنينه حتى طرف والله. والله ناكل مع العزوز، والله ربي. اه، بديت نفهم تو، ايه. والله. هو هذيك المشكله. فهمت. اي. والله وشنو هي يقول لك- الاخر؟ استنى، مش طيبه، وشنو هي الاخر؟ تو جيت نحب نرجعها. يا طيب لك ماكلتها مالحة بالزيت. هلا. زيت رجع فيها عليك. نحمل ما والدار مكسره. هي وش نعمل؟ وال soupière مشات. هاني كل مرة نصلح حاجه، كل مرة. وساق البنك دراويني. والله يا البنك سي علاء. تصلح ولا؟ والله صلحته. إيه، مسمار. والله شو اسمه مسمار، والله يا زيد صلحته تطلع لي ب 10000 فرنك والتو كريدي. ال 10000 دو. والله كريدي، وشكون باش يخلص؟ يقعد اصبر راس الشهر خاطر ما عنديش فلوس. ما نجبد. تقوليش طردت مرتك على اللي كسرته البلار هذاك. والله اتصلت مشت على جال هذاك وراس محمد. حاولتش تراجعها؟ هاني جيتك انت. معناتها انا باش نرجع لك مرتك على خاطر انت طردتها من الدار على خاطر soupière كسرتها. هذاك هو. هكا وساق بنك ب 10000. هاي. شكون تحب اللي يجيب لك؟ تجيب لي المرأة. سرور. تجيب لي مرته. ان شاء الله الليلة نجيبوا سرور ونقولوا لها علاش كسرت الساق بتاع البنك وعلاش كسرت ال soupière وعلاش تخرج هكاك من الدار وعلاش طيب الماكلة المالحه surtout. كان جت مرحبا به. مرحبا بها. على لا كل ان شاء الله حسب مرته نوفق يرحم الليله. والديك ووالديه. ان شاء الله نوفق الليلة على بساطة المشكلة هي دي المشكلة. اللي هي مشكلة برشا رجال. ان شاء الله الليلة مرتك تكون موجودة بحذانا في برنامج عندي. ونحب نزيد نوصل لك حاجة اخرى، كي نبدا مروح متغشش ولا حتى نروح نضحك، نحي من وجهك التكشبير، تبدا ديما والصباح. والله يا سي علاء. تبدا ديما شنو؟ مبوبه. تدلل، لا يضرني فما برشا حاجات اخرين، شنو الاخر يا انيس؟ والله قل لي، فرغ قلبك. لا لا نفرق. فرغ قلبك راك تندم، فرصة راهي فرصه. أنا وشنو هي قلت لك؟ الاخر؟ هذا هو. باهي، تنحي لك التبويم. هاي. وشنو هي الاخر؟ ونحبها تبدا نتها بالحق وتنقص من كلام زيت، مش حتى معايا انا تخاف مني، اما مع امها. لا. والله كيما نقول لك. حكاية يولي لا، وشنو هي الاخر؟ هذاك هو. الليلة مرتك سرور تكون موجودة بحذانا في برنامج شاء عندي ما نقول لك. سي انيس ديال برنامج عندي ما نقول.